السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة لعمل مفرش سفرة، لكن جميل جدا ومميز في نفس الوقت. وحدتنا النهاردة هشتغلها معاكم بخيط أليس ديفا بلس مع إبرة رقم 3 ملم. وأتمنى يا رب إن الفيديو ينول إعجابكم. متنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وبالإضافة طبعا لخيوط أليس ديفا، في عندنا أليس ديفا العادي وديفا بلس، وعندنا أليس كوتون جولد. بالنسبة لديفا وديفا بلس بيكونوا 100% إكليريك لكن معالجين بطريقة القطن. أما بالنسبة لأليس كوتون جولد فبيختلف عنهم إنه بيكون فيه نسبة عالية من القطن، فيه 45% قطن و55% إكليريك معالج. وعندنا خيوط ناكو، وعندنا خيوط غزل الصياد اللي هي بتكون الخيوط النايلون، بتكون حلوة جدا ومميزة طبعا، وحاجة كده راقية وغنية بالنسبة لمفارش السفرة والستاير. وعندنا غزل المنجد، في فرق بين غزل الصياد وغزل المنجد يا بنات. غزل الصياد ده بيكون خيوط النايلون، اما غزل المنجد بيكون الخيوط القطن، بيكون 100% قطن. وبصراحة انا بحب النوع ده جدا. لكن هو فيه مشكلة واحدة بس، انه مفيش منه غير لونين، اللونين الفاتحين اللي هو الابيض والاوف وايت، او اللي هو السكري شوية يعني. لكن مفيش منه الوان للاسف. وعندنا الخيوط القطنيه المصريه كلها ممتازه وجميله، بس ناخد بالنا من الانواع اللي بتبهت واللي ما بتبهتش. وشرحنا مع بعض قبل كده ازاي نكتشف الالوان الخيوط اللي معانا دي بتبهت وما بتبهتش واحنا بنشتري، يعني اثناء الشراء نفسه. وعندنا كمان خيوط الحرير، وممكن تستخدمي اي نوع خيط متوفر عندك، بس على شرط ان هو يكون يستحمل طبعا غسيل ومكوى واستخدام لفترات طويلة، لان مفرش السفرة من الحاجات اللي بتبقى معانا من الحاجات المعمرة، فبنحب ان هو يكون بحاجة خيوطها جيدة بحيث ان هو يستحمل معانا وقت طويل. عفوا طبعا اني طولت عليكم، لكن السؤال ده بيجيلي كتير: يا رندا ايه الانواع الخيوط اللي ممكن نستخدمها في مفارش السفرة او الستاير؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء. هبتدي اكون مجموعة من السلاسل، 4 سلاسل نبتدي نكون بيهم الدائرة. هدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. علشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. هسيب اخر 3 سلاسل وهروح لسلسلة رقم 1، بدخل فيها وبسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. كده كونت دائرة ابتدي اشتغل بداخلها. طبعا في بداية المربع احنا كأننا بنكون مربع جراني. اول سطرين عندنا كأنك بالظبط بتكوني مربع جراني بنفس الطريقة. طرف الخيط بجيبه معايا في ظهر السلاسل وببتدي اشتغل عليه بحيث ان انا اخفيه معايا وانا بشتغل. طيب عايزين نكون مربع جراني مكون من 4 زوايا. طيب ازاي بنكون 4 مجموعات؟ كل مجموعة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة، وبعد كل 3 عمود بلفة باخد 3 سلسلة مسافة. هرتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا. هلف الخيط على الابرة. انا كده معايا حلقة ولفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، وهدخل داخل الفراغ الدائرة، الف الخيط واسحب واخرج. عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. كده ده تاني عمود، تالت عمود. اتفقنا مع بعض دي كده اول مجموعه من المجموعات الاربعه. بعد كل مجموعه مكونه من 3 عمود بلف هاخد 3 سلاسل مسافه، 1 2 3. كمان مره هكون مجموعه كمان مكونه من 3 عمود بلفه، 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. كمان مرة، 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. واخر مجموعة عندي مكونة من 3 عمود بلفة، 1 2 3. طيب في اخر فراغ احنا المفروض طبعا بناخد 3 سلاسل. طيب هعمل معاكم بس خطوة بسيطة كده ممكن نشتغل فيها، يعني خطوة فنية. بدل ما هنعمل 3 سلاسل هنعمل خطوة بسيطة كده فنية تخلينا نقدر في نفس المكان اللي احنا هنقفل فيه نبتدي نرتفع ونكون بقية السطر اللي جاي في المربع اللي احنا بنشتغل فيه. طيب ايه هي الخطوة الفنية دي يا رندا؟ ان انا علشان اروح اقفل هنا لازم دلوقتي اخد 3 سلاسل. بدل ما ناخد 3 سلاسل هاخد سلسلة واحدة بس يا بنات،
وهروح اشتغل غرزة نصف عمود في سلسلة رقم 3. 1 2 دي رقم 3 من الارتفاع، الغرزة الاولى اللي اشتغلتها. طيب غرزة النصف عمود بشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكون معايا حلقتين، هدخل بقى في الغرزة، برفع الحلقة الامامية بالشكل ده واخليها تحت الابرة تاني، وارفع الحلقتين اللي وراها على الابرة والف الخيط واخرج بالشكل ده. معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة، 1 2 3. اصبحت كده انا قفلت خلاص في المكان ده، هو زي ما انا مثلا لو كنت اخدت 3 سلاسل وقفلت هنا بمنزلقه، لا ما اخدتش 3 سلاسل وقفلت بمنزلقه. والسبب في كده ايه يا بنات؟ اني مش عاوزه امشي بمنزلقه لغايه ما اوصل الزاويه دي، انا عايزه ابتدي من نفس الزاويه اللي انا واقفه عندها هنا. وعشان ابتدي من هنا يا اما كنت ارجع اشتغل لورا، واحنا ما بينفعش طبعا نشتغل بالجهه دي، احنا بنشتغل جهه اليسار دايما في الكروشيه. اذا يبقى الخطوه اللي عملناها دلوقتي، انا دلوقتي واقفه فين؟ واقفه عند راس الغرزه السلسله رقم 2 المفروض، وعندي هنا سلسله على اليمين وسلسله على اليسار، اللي المفروض ان احنا عندنا. طبعا الاختصار حصل ازاي؟ اني عندي انا بمشي 3 سلاسل، عملت سلسله واحده بس واشتغلت نصف عمود، هو مكون النصف عمود ارتفاعه سلسلتين، يبقى انا كده كملت السلسلتين الباقيين. طيب من نفس المكان اللي انا واقفه فيه بقى هبتدي اكون السطر التاني من مربع الجيران. برتفع 1 2 3 وهكمل كمان 2 عمود بلفه هنا كده، 2 3. شفتوا احنا كده خلاص اشتغلنا جزء ايه من الزاويه اللي فوق، ولسه في نهايه السطر دوت هنكمل الزاويه ايه بتاعتنا دي. لكن خلاص الخطوه اللي عملناها سمحت لنا ان احنا نشتغل من المكان ده على طول مباشره. طيب بنكمل ازاي يا بنات؟ انا دلوقتي المفروض ان انا بعمل ايه دلوقتي؟ باخد 3 سلاسل مسافه، 1 2 3، وهروح هسيب ال3 عمود بلفه دول واروح فوق الزاويه اكون زاويه مكونه من 3 عمود 3 سلسله 3 عمود بلفه. 1 2 3، 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3. تاني بكرر 3 سلسلة، 1 2 3، بسيب تحتهم 1 2 3 وبروح للزاوية بكون زاوية مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3، 3 سلسلة في الزاوية، 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3. تاني بكرر 1 2 3 واروح للزاوية واشتغل زاوية زيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3، 1 2 3. كمان مرة، 1 2 3، 3 سلسلة، 1 2 3. نوع الخيط ده يا بنات احنا ممكن نشتغل فيه بداية من ابرة رقم 2 او 2.5 او 3. كده هروح فين بقى؟ بقية الزاوية اللي احنا طبعا كنا شغالين نصها في بداية السطر هشتغل فيها كمان 3 عمود، 1 في نفس الفراغ، 2 3. طيب كده ناقص ايه يا بنات؟ ناقص ان احنا نشتغل 3 سلاسل زي ما عملت تحت. هشتغل سلسلة واحدة بس علشان دايما يكون بدايتي او بداية السطر بتاعي في نفس المكان ده، وهروح الف الخيط على الابرة وفي ثالث سلسلة ارتفاع بعمل غرزة نصف عمود هاف دبل كروشيه بالشكل دوت، علشان ابقى واقفة فين؟ ابقى واقفة في نص ايه؟ في نصف الزاوية دي. طيب دلوقتي هنبتدي تاني نكون 1 2 3 وهشتغل نص الزاوية اللي هو عبارة عن 2 عمود بلفة كمان علشان يكون المجموع معايا كده 1 2 3. وانتوا عارفين طبعا ان في نهاية السطر بنكون ايه نهاية الزاوية، يعني بشتغل في الزاوية دي كمان 3 عمود وبنكمل ايه زي ما احنا عارفين. طيب تحت كنت باخد في المكان دوت 3 سلسلة مسافة. طيب هنا هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4. نبتدي نركز يا بنات. هسيب بقى ال3 عمود واروح للسلاسل دي، اما ان انا اسيب سلسلة على اليمين وسلسلة على اليسار واشتغل في السلسلة اللي في المنتصف، او من المنتصف كده على طول ابتدي من تحت السلاسل ابتدي اشتغل. بس عشان نكون دقيقين في شغلنا بندخل برفع الحلقة الامامية بالشكل ده تحت الابرة
وبرفع على الابرة الحلقتين الخلفية والمطب على الابرة، وببتدي اشتغل ايه غرزة حشو بالشكل ده. كمان مرة برتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهنروح نشتغل زاوية لان الفراغ اللي جاي عندي هيقابلني هو فراغ الزاوية. بلف الخيط وبدخل اشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3، 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3. خلصنا الزاوية. قدامنا دلوقتي هنسيب 3 عمود اللي تحت، وهنا عندنا في 3 سلاسل باخد 1 2 3 4، باجي هنا بسيب السلسلة الأولى، وفي السلسلة رقم 2 بدخل فوقيها أعمل غرزة حشو. بعد كده 4 سلسلة كمان، 1 2 3 4، هتقابلني الزاوية بشتغل فوقيها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وهكذا بفضل اكرر بقى 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة زاوية بكملها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وبفضل اكرر بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض في كل جانب لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. كده خلاص بعد ما عملت 4 سلسلة، انا عملت هنا 4 سلسلة حشو في السلسلة اللي في المنتصف، 4 سلسلة، وهروح في الزاوية اللي هي الأولى بالنسبة لنا اللي احنا كنا شغالين فيها 3 عمود، اشتغل كمان 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة يا بنات، وبعد كده نصف عمود بلف الخيط على الإبرة، وبروح أعمل فوق الغرزة الأخيرة السلسلة رقم 3 غرزة نصف عمود زيها. فوق الزاوية دايما بكون زاوية زيها، يعني 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم أول عمود بلفة موجود معايا في الزاوية دي، وهكمل كمان 2 عمود كده، 2 3. طيب تحت كنا بناخد ايه بنات؟ كنت باخد 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة. المفروض دلوقتي هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهاجي هنا عند السلاسل الأربعة في المنتصف، يعني هعدي واحدة ورقم 2 هدخل فوقيها أعمل غرزة حشو، أو من منتصف السلاسل بعمل حشو. أرجع أخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، هنعدي 1 2، وفي رقم 3 هعمل حشو بالشكل ده، وارجع اخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وبروح يا بنات فوق الزاوية اكون زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3، 1 2 3، كمان مرة 3 عمود، 1 2 3، 4 سلسلة، 1 2 3 4، ومن تحت السلاسل الأربعة لتحت بشغل غرزة حشو. أرجع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وتحت الأربع سلاسل اللي بعدهم أنزل وأعمل غرزة حشو. لتالت مرة باخد 1 2 3 4، وهدخل فوق الزاوية اشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وبكرر زي ما اشتغلنا في الجانبين ده وده. هكمل كمان بقية الجوانب التانية، وبعد كده ارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. بكده خلاص بكون وصلت لنهاية السطر. بعد ما اخدت 4 سلاسل، بعد ما عملت حشو هنا و4 سلاسل، هروح للزاوية الأولى واشغل 3 عمود، 1 2 3، سلسلة واحدة وغرزة نصف عمود في ثالث سلسلة ارتفاع. طيب السطر دوت هيكون مختلف شوية عن السطور اللي فاتت. احنا دايما لما كنا بنكون الزاوية كنا بنكون زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. المرة دي فوق الزاوية دي، فوق السلاسل الثلاثة، عاوزة اشتغل 12 غرزة عمود بلفة. هشتغل 6 منهم دلوقتي، ولما اوصل لنهاية السطر هشتغل ال6 الباقيين. هرتفع 1 2 3، وهعتبره اول عمود، واشتغل كمان 5 كده، ده رقم 2 3 4 5 6. بقينا 6. لما نوصل لنهاية المربع بشغل كمان 6 غرزة عمود بلفة. طيب هنا كنت باخد 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة، واروح للزاوية اللي بعدها. هنا هناخد 4 سلسلة، 1 2 3 4،
اول سلاسل هتقابلني هسيب 1 2 وفي رقم، او سيب 1 واروح لرقم 2 واشتغل حشو. 4 سلسلة 1 2 3 4. هاجي في المنتصف هنا واشتغل حشو. 1 2 3 4 بردك في منتصف السلاسل وبشتغل حشو. 1 2 3 4. وهيقابلني بقى الزاوية هشتغل فوقيها على طول بقى 12 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده الزاوية عندي بقت مكونة من 12 غرزة عمود، بدل ايه الزوايا اللي تحت كانت ايه 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. هرجع تاني واكرر 4 سلسلة 1 2 3 4. وفي منتصف السلاسل هنا بشتغل حشو. 1 2 3 4. السلاسل اللي بعدها في المنتصف بشغل حشو. 1 2 3 4 ونشغل حشو. 1 2 3 4 وبروح للزاوية بكون فيها 12 غرزة عمود بنفس الطريقة، وبفضل اكرر بنفس الطريقة كل جانب من الجوانب الباقية لغاية ما نوصل لنهاية المربع. هكمل لغاية ما اوصل للمكان اللي هشتغل فيه 6 عمود وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بعد ما خدت اخر 4 سلاسل هروح بقى هنا في الزاوية دي اكمل كمان 6 عمود بلفة عشان نكمل ال 12. 1 2 3 4 5 6. وفي تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بقفل بغرزة منزلقة. كده بنكون كملنا ال 12 زي اي زاوية من الزوايا اللي عندنا. طيب السطر الجديد هبتدي في مكان ال 12 غرزة عمود دول هنشتغل فوقيهم 12، بس في اختلاف واحد بس هيحصل. ايه هو يا بنات؟ ان انا بعد كل عمود هشتغله فوق العمود اللي تحته هاخد سلسلة مسافة. طيب انا عشان اشتغل العمود الاول وارتفاعه 3 سلسلة واخد بعد منه سلسلة مسافة، يعني هشتغل 4 سلاسل. 1 2 3 4. اول 3 سلاسل هي العمود بلفة، والسلسلة رقم 4 المسافة ما بين العمود والعمود. اروح للعمود رقم 2 عمود بلفة زيه واخد سلسلة اللي بعده 3 1 سلسلة كده 1 2 3 4 سلسلة 5 سلسلة 6. وطبعا الستة الباقيين بالسلاسل اللي بعدهم هنشتغلهم في نهاية السطر. طيب في المكان اللي تحت ده كنت باخد 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو 4 سلسلة وبروح للزاوية اللي بعدها. طيب المرة دي هعمل حاجة، هاخد 4 سلسلة 1 2 3 4. المفروض ان تحت كنت بشتغل في ايه اول سلاسل بتقابلني باجي في المنتصف واشغل فوقيها حشو، صح كده يا بنات؟ لا انا مش هشغل بقى المرة دي فوق السلاسل دي حشو، هتجاهلها تماما. وهروح اشتغل فين دلوقتي بقى؟ هروح اشتغل فوق السلاسل اللي بعدها. هنا هي اللي حشو، انا هسيب دي والحشو اللي بعدها الاربع سلاسل دول هسيبهم الحشو اللي بعدها، واجي فوق السلاسل هنا واعمل غرزة الحشو. اوكي يا بنات؟ بعد كده 4 سلسلة 1 2 3 4، والسلاسل اللي بعدها بعمل فوقيها في المنتصف حشو. بعد كده 1 2 3 4. السلاسل دي بقى مش هشتغل فيها، هتجاهلها زي ما سبت دي هسيب دي كمان، واروح اشتغل فوق كل عمود عمود بلفة زيه. لكن طبعا بعد كل عمود بلفة بشتغله باخد سلسلة مسافة. ده كده اول عمود 1 بندخل تحت حرف الفي كامل، سلسلة 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6 سلسلة 7
سلسلة، 8 سلسلة، 9 سلسلة، 10 سلسلة، 11 سلسلة، 12. بعد طبعا رقم 12 مش باخد سلسلة، باخد 4 سلاسل، 1 2 3 4. بنسيب السلاسل 4 اللي تحت هنا عندي وبسيب الحشو، بروح فوق السلاسل دي اللي بعدها بعمل غرزة الحشو، بعديهم 4 سلسلة، 1 2 3 4، والفراغ اللي بعده من تحتي بعمل حشو، 1 2 3 4. اخر 4 سلاسل بسيبهم مش هشتغل فيهم، واروح اشتغل فوق الزاوية على طول مباشرة. زي ما احنا شايفين بيكون الشغل بتاعنا بالشكل ده. وطبعا السلاسل اللي احنا بناخدها بعد كل عمود بتدينا فرق المسافة اللي احنا سيبناه هنا وهنا. هتبصوا تلاقوا المربع معانا مظبوط زي ما احنا شايفين، وشكله ايه مظبوط، والاعداد معانا كمان بتكون تمام. بكمل بقى بقية المربع لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هنا بشتغل طبعا لما بوصل لهنا بشتغل الأعمدة ال6 الباقيين، وبعد كل عمود منهم سلسلة. هكمل وارجع لكم نبتدي سطر جديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت 1 2 3 4 5 6، وبعد كل عمود منهم بشتغل سلسلة، بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هيكون مختلف شوية عن السطر اللي فات. هشتغل فين؟ هشتغل فوق السلاسل، مش هشتغل فوق الأعمدة. يعني همشي بمنزلقة لغاية السلسلة، وفوق السلاسل ابتدي اشتغل 1 2 3 سلسلة، وهاخد طبعا ده بيكون اول عمود عندي، وبعد منه سلسلتين يعني كمان 4 5. وعرفنا طبعا اول 3 سلاسل هيكونوا عمود، وسلسلتين هيكونوا مسافة ما بين الفراغ ده والفراغ اللي اروح اشتغل فيه. هلف الخيط على الابرة، بتجاهل العمود مش هشتغل فيه، واروح فوق السلسلة نفسها واشتغل عمود بلفة، سلسلتين 1 2، نسيب العمود ونروح فوق السلسلة عمود بلفة، 1 2 سلسلة، نسيب العمود ونروح فوق السلسلة نشتغل عمود، سلسلتين، هسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمود. وطبعا بتجاهل العمود. عدد الفراغات هيكون عندي اقل طبعا من عدد الفراغات اللي تحت. طيب احنا لسه طبعا هنكمل بقية الاعمدة دي في نهاية السطر. في المكان اللي احنا واقفين فيه دلوقتي عندي 3 فراغات تحت، هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4. هسيب اول 4 سلاسل وهسيب اخر 4 سلاسل، وهاجي في المنتصف هشغل غرزة حشو، 4 سلسلة، 1 2 3 4. وهكرر هنا بقى ايه، احنا طبعا مش بنشتغل بلف الخيط على الابرة، مش بشتغل على الاعمدة، لا بشتغل على السلسلة يعني الفراغ اللي ما بين العمودين. هدخل اشتغل كده عمود واحد اهو، سبت العمود طبعا ما اشتغلش فوقيه واشتغل فوق السلسلة، سلسلتين، 1 2، ده رقم 2 فوق السلسلة، بتجاهل العمود واروح فوق السلسلة رقم 2، سلسلتين، 1 2، رقم 3، 1 2 سلسلة، بسيب العمود، ورقم 4 فوق السلسلة، سلسلتين، 5 سلسلتين، 6 سلسلتين، 7 سلسلتين، 8 سلسلتين، 9 سلسلتين، 10 سلسلتين، 11. تحت كنا بنشتغل 12 عمود، هنا اشتغلنا 11. طيب عدد الفراغات اللي هينتج عندي كام يا بنات؟ بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ودول ال10 فراغات اللي هبتدي اشتغل فيهم السطر اللي جاي دوت، وهيكون اخر سطر عندنا السطر اللي جاي ان شاء الله، هو سطر التشبيك، وهو بيكون اخر سطر في الوحدة. الوحدة الاولى بشتغلها كاملة، يعني الوحدة دي انا اشتغلتها كاملة اهي، وده بخيط اليس ديفا بس مش ديفا بلس. وعلى فكرة بصوا بيكون في فرق بين الحجم ما بين ديفا وديفا بلس، مش كتير لكن بيكون في فرق في الوحدات شوية في حجم الوحدة، لان ديفا بلس بيكون سمكه يعني اكتر شوية من خيوط ديفا. اهي ديفا، بكمل يعني الوحدة الاولى بشتغلها كاملة زي الوحدة دي بالشكل ده، والوحدة التانية هي اللي ببتدي اشبك فيها مع الوحدات الباقية. 4 سلسلة، 1 2 3 4،
بسيب اول 4 سلاسل، بسيب اخر 4 سلاسل في المنتصف بس، بدخل اعمل غرزة حشو 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبكرر اني بسيب العمود بشتغل فوق السلسلة عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين، وهكذا لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر. بكمل وارجع لكم نشتغل اخر سطر ونشبك الوحدات مع بعضها. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد ما اخدت سلسلتين. في ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر دوت مش هشتغل فوق الاعمدة بردك، هشتغل فوق السلاسل. هاجي فوق السلاسل بمنزلقة وارتفع سلسلة، وداخل نفس الفراغ هشغل حشو 3 سلسلة، 1 2 3، وانزل تاني في نفس الفراغ اشغل غرزة حشو. وده طبعا اللي بيديني شكل الفستانات او الجزء الدائري دوت فوق الغرزة. هسيب العمود بلفة واروح فوق السلسلتين اشغل حشو 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ كمان هشغل حشو. ارجع اروح للفراغ اللي بعده، بسيب العمود وبشغل حشو فوق السلسلتين 3 سلسلة، 1 2 3 وحشو. هروح هسيب العمود واروح لسلسلتين حشو 1 2 3 سلسلة، وبعد كده حشو. طيب هنا بقى هلاقي عندي العمود هسيبه، هلاقي الاربع سلاسل هشتغل فوقيهم 6 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. هسيب غرزة الحشو واروح لسلاسل الاربعة التانيين واشغل كمان 6 حشو، 1 2 3 4 5 6. هسيب العمود واروح هنا بقى فوق الفراغ دوت اشغل حشو 3 سلسلة، 1 2 3 وحشو. طيب احنا بقى كده لو احنا بنشغل الوحدة الاولى وما بشبكش، طيب انا لو عاوزة اشبك المفروض ان احنا طبعا في المكان اللي جاي دوت علشان ابتدي اشبك هعمل ايه؟ انا لو هشبك دي في دي كده هنعمل ايه؟ عندي هنا عدد الفستونات دي او عدد الدوائر دي بيكون 10. هنا عندي منتصف الوحدة خلاص يا بنات، وهنا كمان هعتبر ده منتصف الوحدة. من هنا هعد بقى 1 2 3 4 من الناحية دي هيتشبكوا في الوحدة دي، وبرضك من هنا من المنتصف بعد 1 2 3 4 هشبكهم في الوحدة دي. بقى 4 من هنا و4 من هنا، بنعدهم منين؟ من على الطرف اللي هو عند المنتصف بالظبط. ومن هنا بردك الوحدة اللي هتكون هنا هتاخد 4، 1 2 3 4 من هنا، و1 2 3 4 من هنا. هيفيد عندنا وحدتين اللي هما في المنتصف بتجاهلهم، ما بشتغلش فيهم خالص، بيكونوا موجودين عندي زي ما هما، مش بشتغل مش بشبك فيهم حاجة خالص. طيب انا عشان هنا دلوقتي هبتدي اشبك، وطبعا ما ينفعش اشبك سمك الخيط ده مع سمك الخيط ده، بس انا حبيت ان انا اشتغل لكم واحدة بخيوط ديفا وواحدة بديفا بلس عشان تعرفوا طبعا ان بيكون ما بين كل سمك خيط وحجم ابرة بيختلف حجم المربع. ولما نيجي نحدد كمية الخيط اللي احنا محتاجينها من مفرش نشوف حجم المربع اللي هنشتغل بيه او نوع الخيط اللي هشتغل بيه هيكون كام سنتي، وعلى اساس ده بقدر احدد كمية الخيط لعدد السنتيمتر للمفرش اللي انا محتاجاه. علشان مثلا انا ممكن اقيس مثلا اشتغل بديفا بس ويطلع عندي المربع مثلا نقول 10 سنتي من هنا و10 سنتي من هنا. لو انا عايزة مفرش متر فهنقول 10 سنتي و10 سنتي. لو هضربهم في المتر، 100 سنتي، يعني هحتاج 10 وحدات بالطول. وبردك لو عايزة العرض متر يبقى احتاج 10 وحدات بالعرض دوت. لو بالنسبة للوحدة اللي انا قستها 10 سنتي. طب افرضوا ان انا اشتغلت بخيط اكتر سمكا والوحدة طلعت 15 سنتي، افرضوا ان انا اشتغلت بخيط اقل سمكا الوحدة طلعت مثلا 7 او 8 سنتي. مش عايزة ايه اختلاف سمك الخيط او حجم الابرة يلعب معاكم اللعبة دي وتخمكم في حاجة زي كده. لا، ناخد بالنا ان حجم الابرة وسمك الخيط بيختلف في حجم الوحدة. طيب احنا دلوقتي عشان نشبك احنا هناخد من هنا، هبتدي اعد من هنا بقى 1 2 3 4 وهسيب 2، يعني المفروض ان انا بشتغل 1 2 3 4 5 6. انا كده اشتغلت اول فراغ، هروح للفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 سلسلة حشو كده، ده 1 2 اللي بعده 3 4 حشو و3 سلاسل حشو. طيب دول الاربعة اللي المفروض ايه يكونوا في وحدة على جهة اليمين،
والاتنين اللي في المنتصف ما بنشبكش فيهم اصلا، بس بشتغلهم بالنسبة للوحدة حشو. عفوا انا مش مفروض ايه، 1 2 3 وحشو، وكمان اللي بعدها حشو 1 2 3 حشو. طيب هنا بقى هبتدي اشبك يا بنات، المفروض ان انا بقى هبتدي اشبك الوحدات في بعضها. هعمل ايه؟ انا كنت بعمل حشو هعملها مفيش مشكلة زيها زي ما انا بعمل الحشو. طيب كنت بعمل 3 سلاسل، لا مش هعمل 3 سلاسل، امال هتعملي ايه؟ هعمل سلسلة واحدة بس، وهعدل بقى الوحدة بتاعتي المقابلة واشوف المكان اللي انا هشبك فيه. المفروض ان انا باخد 1 2 3 4، اول واحدة بالنسبة لي هشبك فيها اهي. خلاص يا بنات، بس طبعا قبل ما احط الابرة تحت الفراغ برفع خيطي لفوق. هدخل بقى من تحت السلاسل بالشكل ده، شايفين اهو عندي الفراغ اللي هبتدي اشبك فيه هنا اهو. انزل من تحت واسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منه كاني بالظبط بعمل غرزه حشو، وارجع اخد السلسله رقم 3 وادخل اعمل الحشو التاني. تاني فراغ هنزل اعمل حشو وسلسله واحده، واخد اللي هي الفستونه التانية، هنزل من تحتها الف الخيط واسحب، الف الخيط واسحب من الحلقتين اللي طلعوا لي، واعمل سلسله واكمل غرزه الحشو التانية. تالت مره حشو سلسله الفستونة رقم 3، انزل من تحتها واعمل حشو واخد سلسلة، واجي الناحية دي اعمل الحشو الباقي لي. هسيب العمود واروح لسلسلتين بعمل حشو، وباخد سلسلة واحدة بس بدل 3، وبعد كده باجي للفستونة الاخيرة او ال3 سلاسل الجهة التانية، انزل من تحتهم اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم واخد سلسلة مسافة كده كأني معايا 3 سلاسل، 1 2 3. بس انا ما اشتغلتهمش 3 سلاسل، انا عملت سلسله شبكت الناحيه التانية بحشو، وبقت عندي جوه من فوق هنا كانها سلسله، واخدت سلسله ايه كاني معايا ال3، وانزل اعمل الحشو ايه الباقي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طريقه التشبيك زي ما احنا شايفين اهي. هنزل هنا بقى اشتغل 6 حشو و6 حشو، وارجع اشبك ال4 فراغات اللي جايين مع ال4 فراغات اللي ايه في الجهه دي. طيب يا رندا، عندنا من الجهه دي هيكون هنا في واحده وهيكون في هنا واحده، الاتنين ال3 سلاسل دول هسيبهم، والاتنين دول هسيبهم، وابتدي اشبك في ال4 دول وال4 دول. خلاص يا بنات، وهنا بردك وهو كذلك 4 وبسيب 2 في النص، وهنا بردك 4 وبسيب 2 في النص، وبتيجي بنفس الطريقه. اكمل بقى الوحده بتاعتي على السلاسل 6 حشو، 1 2 3 4 5 6، واروح هنا 1 2 3 4 5 6 السلاسل حشو سلسلة. وطبعا المفروض اني بكمل بقى ايه تشبيك الوحدة المقابلة ليا. اول فراغ اهو هنزل اعمل حشو سلسلة، اجي هنا تاني اعمل الحشو التانية، اروح للسلاسل اللي بعدها حشو سلسلة، اشبك في الجهة الخلفية ليا حشو سلسلة، وارجع هنا حشو اللي بعدها حشو سلسلة كده. دي كام مرة؟ تالت مرة بعمل حشو وسلسلة، وارجع في نفس الفراغ اعمل حشو. رابع مرة الفراغ رقم 4 حشو وسلسلة، الفراغ رقم 4 من الخلف بعمل حشو واخد سلسلة، واجي هنا اعمل حشو اللي كده. خلاص انا كده شبكت. بصوا الوحدتين دول اتشبكوا في الوحدتين دول يا بنات. طبعا في فرق في المقاس انا عارفة اكيد، لكن انا حبيت بس اوضح طريقة التشبيك في الوحدتين، وحبيت بردك ناخد بالنا من فكرة، عشان في بنات بيتخدعوا كتير في فكرة حجم المربع من خيط لخيط، ومن حجم ابرة لحجم ابرة تاني. طيب بكمل بقى انا كده. لو هشبك في وحدة تانية الناحية دي هسيب الاتنين اللي جايين دول هشتغلهم عادي، وابتدي اشبك في اخر 4 فراغات، والاربع فراغات الاولانيين من هنا، واسيب الاتنين التانيين وببتدي اشتغل بنفس الطريقه. اما لو انا بشتغل الوحده التانية على طول تاني وحده، يعني انا لو عندي الوحده دي كامله للنهايه والوحده دي تاني وحده، هبتدي اشتغل بقى كمان بنفس الطريقه كده، حشو 1 2 3 سلاسل كاملين زي ما كنا وحشو، وهكذا. وبكمل بقى الوحده بتاعتي دي زي ما كملنا الوحده دي بنفس الطريقه زي ما احنا شفنا. طبعا بدايه الشغل هتكون ايه، وفي النهايه بقفل في المكان اللي انا ابتديت فيه بغرزه منزلقه. مش هطول عليكم، بكفايه كده. بس وحدتنا النهارده بصراحه تستحق ايه التعب،
واتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه عليكم وان هي تنول اعجابكم. عفوا. ما تنسوش بقى اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.